إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. ما شاء الله ما شاء الله. وأخرجت الأرض أثقالها. ما شاء الله. وقال الإنسان ما لها. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله. يومئذ تحدث أخبارها. ما شاء الله. بأن ربك أوحى لها. ما شاء الله. الله. بأن ربك أوحى لها. إذا زلزلت الأرض زلزالها. أخرجت الأرض أثقالها. قال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها. بأن ربك أوحى لها. جزاك الله في عمرك ما شاء وأطال الله عمرك. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. ما شاء الله. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله